ايش قاعد تسوي هنا؟ لا، اتبع لك قاعد. امشي، يلا امشي. انا قاعد اقول لك واتسمى، انا قاعد اقول لك لا تتباوع للناس، جاي فايروز. من تتباوع تحط عينك بعين الناس تتمرض. انت منو؟ انا حسين ابن ام حسين ابن هاي المنطقة. باوع، ترى هذا الفيروس خطير جدا، ومن يصير منتصف الليل انا وياك راح نجيب كراتين ونلزق على الشباك على مود المتحولين ما يشوفونه ويجون ويهجمون علينا. يلا خل نروح نلزق. محمد، اسمعني زين وامشي بهاي النصايح. احنا راح نروح مغامرة خطيرة على الغابة ذي درودستاند. اذا سمعت صوت بالغابة قلي ذي درودستاند. اذا صار لك اي شي بالغابة قلي ذي اردستاند وتمشي.